بيهمنيش اللي صار، انا اللي بيهمني شو هاي الريحة اللي حاططها؟ شو هذا الاحمر اللي لابسه؟ والله ما انا عارف، هو انت طالع على الجامعة شيك على المواد ولا تحب؟ والله بدري بدري يا حبيبي يا شفيق، عايش مستعجل، خليك لاخر النهار. أول إشي أنا اسمي رفيق، وثاني إشي كنت بالجامعة بشيك على المواد بدي أنزلها. هالحكي بهمنيش، أنا اللي بهمني تشيك على البقرات وتشيك على شوالات العلف، تشيك على المزرعة، طلع البركس قايم قاعد. ولا تطلعش فيي هيك، زمن الدلع أيام أبو مصطفى بح ولا راح، احنا بزمن أبو زياد. ها ولا شفيق، شفيق، شفيق. شو لزومه هالحكي؟ أنا عمري ما قصرت في شغلي، هاي الشباب بيشتغلوا وكل اللي صار بهمنيش اللي صار، أنا اللي بهمني شو هاي الريحة اللي حاططها؟ شو هذا الأحمر اللي لابسه؟ والله ما أنا عارف، هو أنت طالع على الجامعة شيك على المواد ولا تحب؟ أحب؟ ولا شفيق، توفيق، وهي تاني مرة بتعملها وبتطقع لي.